السلام عليكم، أهلا وسهلا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه ألف الصلاة والسلام. وش راكم؟ وش حوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير، تكونوا على خير، صحتكم لاباس، والديكم، عائلاتكم، إن شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا على خير. فيديو نهار اليوم فيديو فتحته لكم من الجامعة. هنا حبيباتي هذه هي جامعة قسنطينة. شوفوا البنات، كنا خلصنا أنا والبنات من la fac ورايحين نشريو من ال foyer حاجة نتغداوها، وكنت صورت لكم هكا مقاطع باش تشوفوا جامعتنا، جامعة قسنطينة، كيفاش مخدومة، يعني كيفاش فيها. شوفوا انا تعجبني بالبزاف، فيها ديك الخضورية، فيها الشجر، فيها كيما نقولوا حنايا، يعني انا تعجبني بزاف بزاف. وانا حبيباتي كل وحده شرات من صحاباتي واش حبت، وانا هنا شريت هنا تاكوس ب les fromages et tout. من بعد البنات كي قرينا شوية ومن بعد خلصنا، رحت خرجت انا وماما درنا شوية في الياس مول. كيما راكم تشوفوا على بالكم باللي حل مركز يعني تجاري جديد في الياس مول، هذا هنا في قسنطينة في المدينة الجديدة علي منجلي. كي حل حبيباتي خرجت انا وماما درنا شوية، نحينا على خاطرنا، درنا يعني كان نعجبني بزاف، يعني في حوايج classe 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 classe. بعد نوريكم واش شريت منه. وهنا كيما راكم تشوفوا شريت هاد يعني ال bottes بزاف عجبني. شوفوا كيف راهو classe تاع ال jean la mode، تلبسيه على بالكم مع veste هكا، veste وسروال، يعني يخرج بزاف هايل، انا عجبني بالبزاف. Classe بزاف بزاف بزاف، وعجبوني بزاف حاجات جابوهم المرة هادي. تانيك les vestes، les bonnets، les gants. ما قلت كل مرة نشري حاجة. المرة اللي فاتت كنت شريت كيسموه، شريت sac تاع الارمس، عجبني بالبزاف، من بعد نوريه لكم. واش نقول لكم، top top top، كي تهزيه تقولي بلي راني هازه حاجة classe حبوباتي. ومن بعد كي درنا شوية كانت تصب النو et tout، روحنا للدار. واش درت؟ درت البطبوط، سخفت عليه، ما نعرف شكون اللي شفتها في اليوتيوب دارتو، سخفت عليه. واش نقول لكم، انا jamais درتو في الدار، mais درتو واش نقول لكم بزاف بنين. تحبوا نشارك معكم الوصفة؟ اكيد نشارك معكم الوصفة. Normalement درت فيها 250 غرام تاع فرينه، 50 غرام تاع السميد، درت مغرفه كبيرة تاع خميره. Normalement من بعد نكتب لكم المقادير exactes. درت مغرفه صغيرة ملح، نص مغرفه بالك صغيرة ملح، ولميت بالماء، وزوج مغارف تاع الزيت. من بعد نكتب لكم، شوفوا نكتب لكم الوصفة بدقة. وعجنتها البنات مليح مليح. المهم على بالكم بلي العجينة تاع البطبوط لازم تكون العجينة تاعها ماشي طرية، ماشي طرية بزاف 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 بزاف، وماهيش يعني يابسة، parce que الا كانت يابسة تعرفوا بلي ما يطلع لكمش هذه الاولى، والزوجة ما يجيكمش مليح، ما يطلع لكمش ويجيكم شغل القشرة هذيك تاع اللي من الفوق ومن التحت تجيكم يابسة. باش نشوفوا القوام تاعو كيما راني نعجن فيه، كيما راني نعجن فيه. المهم انا ما درتو ni الحليب ni والو، درتو بالماء فقط، خرج يعني كي نقول لكم بزاف هايل. تحبوا نتوما ديروا حليب غبرة ولا الحليب تلموه بالحليب عادي كيما تحبوا، يعني في العجاين هي اغلبيتهم يعني من الاحسن ديرين حليب. المهم حبوباتي لميتو كيما نقولوا حنا بالماء خفيف الظريف، يعني ما كثرتش خلاص. عجنتها خليتها تخمر، bon بالك الخموره خليتها واحد نص ساعة هكاك، ومن بعد طيبتها عادي عادي يعني على طاجين هذاك تاع النجمة، نسميه طاجين النجمة البنات. شوفوا وكي تجيو تبسطوها تاني بسطوها يعني كيما نقولوا حنايا رقيقه، voilà كي ديروها رقيقه تساعدكم باش ليه تطلع ما تجيكمش مخمره. انا صراحة نقول لكم ما نكذبش عليكم، انا في البطبوط اللي يكون هكا salé ولا حديريه يعني في مناسبة ولا حاجة ما نحبوش يجي معجن من الداخل، انا ما نحبوش كيما هاد la recette. عبالكم بزاف هايلة، ما تجيش كامل معجنه، ما تجيش كامل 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 معجنه، ليه يعني طيب ويجي منفخ وما يجيش معجن من الداخل، parce que يعني الفراغ نتاع العجينة هذاك راهو يعني بلاصة الحشو ماشي بلاصة العجين. في الحشوه تاعي. كاين يحشيه غير بالدجاج، كاين يحشيه بحشوات. حشيتو بالحشوه هذه تبوها بزاف هايلة. donc عندي بطاطا قطعتها رقيق رقيق، زوج حبات هكاك مشرشمين يعني. قطعت كيما نقولوا حنايا les oignons تاعي des petits dés، les tomates petits dés، la tomate des petits dés. عندك البيض، عندك زوج تربيهم، وحده تقطعيها كيما نقولوها رقيق رقيق. عندكم fromage cheddar تقدروا تقطعوا des تانيك قطع صغيرة. عندكم زيتون اذا بغيتو، وعندكم boîte ونص تاع thon. هذا مكان، وتحطيهم وتخلطي مليح ليه، ومن بعد تجيبي المايونيز، يعني شغل comme une salade macédoine، voilà. donc وتبعد تحطي هذوك الريش يعني تاع السلطة، تقطعيهم des petits dés هكا خفاف خفاف وتحطيهم يعني ضربه واحدة. انا هنا ولميتهم بلا مايونيز. ومن بعد شوفوا حبيت نعطيكم كيفاش جاو من الداخل. يعني شوفوا انا هكا نحب الخبز تاعي دائما يجي هكذايا منفخ، ومن بعد حشيتهم. وهنا كاين درت لهم شوية هكا des thon هكا على برا، وكاين درت هنا fromage cheddar رابيتو في la râpe ودرتو كيما راكم تشوفوا، يعني يجيو بزاف ملاح و cute. هنا كانت ماما دارت bouillon légumes، تقدروا تقدموه مع bouillon légumes، تقدروا تقدموه des salés، تقدري تقدميه باي حاجة، يعني مع اي حاجة. المهم شوفوا كيفاش جا بزاف بنين، وجي نقول لكم بنين بنين على الاخر. جربوه، شوفوا الخبز تاعي كيفاش طايب محوشي voilà. لولادكم تقدروا تحطوه كلومجه ولا المهم ولا هكا اللي يقرا في الجامعة ولا يعني العميلات ولا يقدروا يديوه معاهم هكا يتغداو به ولا. ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم. ما تنساوش حبوباتي ديرونا abonner، j'aime la vidéo تاعنا. بقى نقول لكم الا دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. امنكم الله، في امان الله، الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.